لله مبروك علينا شامبيون دو ماروك شامبيون دافريك مازال ان شاء الله اون اسبيرون لا كوب دو ترون ان شاء الله ان شاء الله نفرحوا جمهور الوداد وتنقول لك شكرا على كاع داكشي اللي قدمتي معايا ومع الفريق وان شاء الله كنتمنى لي حد موفق ونتلاقاو ان شاء الله في قريب انا نفرح مع الوالده ونقول لك لوبجيكتيف ريدو الحضور ديالها ديما كترقى ضروري الوالده هي كلشي انا اخليو لها امي انا فرحانه بزاف بعد لقب البطوله وكنتمنى ان شاء الله بحول الله مزيد الالقاب الوداد لان فريق يعني يستاهل يفرح هذا الجمهور اللي كيجي بكثافه واللي صراحه ما كيسكتش نهائيا التشجيع كنتمنوا مزيد من الالقاب مزيد من بطولات الوداد وان شاء الله دائما خير القدام وعقبال ما نفرحوا هذا الجمهور عاوتاني يفرح بكاس العرش ان شاء الله بحول الله. اش تقول لي ريدا اليوم؟ كنقول الله يرضي عليه وكنتمنى له دائما التالق وربي سبحانه وتعالى يوقف معاه دائما وابدا فيما كان ان شاء الله بحول الله. للمزيد من المعلومات ما تنسوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد لو سيت تيفي.